على فكرة احيان كتير بشوفنا بعد بتاع 20 سنة زي جول واردوغان. الاتنين دول جامدين قوي، قلبوا تركيا فعلا وتحدوا نظام حديدي كان عامله اتاتورك، وزي ما انت شايف تركيا وصلت لفين دلوقتي. والمناسبة هما كمان فاشيين في اسلوبهم. اوعى تفكر في نصر وعامر، دول ولاد وهي مش ناقصة. والله بتاع المسخرة. معركتنا الأساسية على فكرة هي محاولة فرض ضياء الثورة، خطاب مجدي حسين علينا، وده للأسف الخطاب الجذاب للجماهير ولكنه يصيب بالإحباط السريع. وده تفسير إن ليه حزب العمل ما فيهوش ناس رغم أنشطته الكتيرة وخطابه الثوري. بعد 6 أبريل أيا كانت نتائجه هتبدأ الأطروحات المختلفة اللي من عند دول ومن عند دول. عشان كده عايزك تركز في موضوع الصياغة على فكرة، إن هدفنا الأساسي هو التغيير السلمي، والتغيير هو تغيير النظام اللي هو القوانين والدستور والمنظومة كلها، واستخدام مصطلحات التغيير بدل الثورة والكلام القديم بتاع وليد. وركز على فكرة الأهداف المرحلية والأنشطة التكتيكية والأنشطة ذات الطابع الإصلاحي والتراكم، وكيفية الاستعانة ببعض الخطوات الإصلاحية. الصياغة لازم تكون خلصانة بعد 6 أبريل وش. انت أكيد عارف إن الناس بعد اليوم ده هتبقى عندها طاقة عالية، ولو ما لقوش حاجة جديدة هيقطعوا بعض. وبعد مجهود نور وشمس لإضعاف دوري لأهداف شخصية، وبعد مجهود ضياء الحالي اللي بيصب في نفس الاتجاه لأهداف حزبية تشبه خطة النصر والتمكين بتاعت الإخوان، هيبقى صعب جدا تجميع الناس بأسلوبي المعتاد. ومش عايز أخد أساليب قمعية للحفاظ على وحدة الحركة. ادخل على الجروب واكتب لك كام حتة من الكلام بتاع المثقفين ده، وأيد الإضراب بدون كلمة عام، وادفع تدريجيا ناحية يوم الغضب، لأن لفظ يوم الغضب بدل الإضراب هيجمع ناس كتيرة زي أيمن نور والشيوعيين وكفاية وششتاوي وشباب الغد وشباب 6 أبريل ببورسعيد وفئات تانية كتير. كل دول مختلفين مع المسمى والعنوان لليوم، لكن متفقين مع ضرورة وجود يوم. قريت ردك وقشطة وبيس ومية مية وعادي جدا. بعدين دخلت على نوت عاطف وشفت الردود، بجد مصيبة. ضياء وعزيز وشمس ونور عاملين كل ده وانت اللي بتحاسب يا احمد؟ من دلوقتي طبعا الدنيا كلها في بالها ان انت اللي منشف دماغك ومحدش عارف الحقيقة. لازم حل والا هتكبر منا قوي ومش هنعرف نلمها. استنى بقى الائتلاف بكرة 6 أبريل يوم الغضب والاحتجاج، يومين بالكتير، وهنزل ببيان جديد يلغي فكرة إضراب عام. 100 100. بس انك تنزل بيان منك لنفسك مش هيخسرنا ناس كويسة فعلا، وهيقولوا ديكتاتورية ومش ديكتاتورية. حاول تجيبه منهم عشان ما نخسرش اكتر من 4-5 في الحركة دي. قبل ما البيان ينزل من لجنة البيانات ننشر وبشدة بيان كفاية والائتلاف، لازم كله يشيل معانا. فكرة، احنا ممكن نستفتي على بيان كفاية والائتلاف وما يبقاش لنا بيان مخصوص. انا رايح لسامح النهاردة بالليل، يا ريت تيجي، هيكون مفيد جدا في ترتيب الورق.